حياكم الله. أنا منصور الأمير، أخذت موعد عن طريق تطبيق صحتي وراح أعمل فحص فيروس كورونا في واحد من مراكز تأكد اللي أطلقتها وزارة الصحة في مختلف مناطق ومحافظات المملكة ضمن المرحلة الثالثة. كيف تتم آلية إجراء هذا الفحص؟ تعالوا نشوف إحنا وياكم. الآن انتهيت من عملية الفحص، واللي مثل ما شفتوا كانت سريعة جدا خلال دقائق محدودة، وراح توصل النتيجة برسالة على جوالك. أمنياتنا للجميع بالصحة.